هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سنتناول كيفية استبدال لوحة المفاتيح لجهاز لينوفو يوجا 330. إذا كنت تعاني من مشاكل في لوحة المفاتيح مثل عدم استجابة بعض الأزرار أو تلفها، فإن استبدالها هو الحل الأمثل. إليك الخطوات اللازمة لذلك. التشخيص. قبل أن نبدأ عملية الاستبدال من الضروري تشخيص المشكلة. يمكنك إجراء فحص بسيط عن طريق توصيل لوحة مفاتيح خارجية بجهازك. إذا كانت تعمل بشكل جيد فإن المشكلة تكمن في لوحة المفاتيح الأصلية. الأدوات المطلوبة: ستحتاج إلى مفك براغي صغير، أداة لفتح الجهاز، وأحيانا ملصقات لاصقة جديدة لتثبيت لوحة المفاتيح الجديدة. إيقاف تشغيل الجهاز. تأكد من إيقاف تشغيل اللابتوب وفصل جميع الكابلات، هذا لضمان سلامتك أثناء العمل. فتح الغطاء الخلفي. استخدم المفك لفك البراغي الموجودة في الغطاء الخلفي. بعد فك البراغي استخدم الأداة لفتح الغطاء بعناية. فصل البطارية. إذا كانت البطارية قابلة للفصل يفضل فصلها لضمان عدم حدوث أي قصر كهربائي. إزالة لوحة المفاتيح القديمة. ابحث عن البراغي أو المشابك التي تثبت لوحة المفاتيح في مكانها. قم بفكها جميعا بحذر. بعد ذلك اسحب لوحة المفاتيح برفق من مكانها مع مراعاة عدم كسر أي كابلات. تركيب لوحة المفاتيح الجديدة. قم بتوصيل لوحة المفاتيح الجديدة بالكابل المناسب، ثم ضعها في مكانها وثبتها بالبراغي أو المشابك. إعادة تجميع الجهاز. بعد التأكد من أن لوحة المفاتيح مثبتة بشكل جيد، قم بإعادة تركيب الغطاء الخلفي وثبت البراغي. تشغيل الجهاز. بعد الانتهاء من كل شيء، قم بتشغيل اللابتوب وتأكد من أن لوحة المفاتيح تعمل بشكل جيد. خدمة الاستلام من المنزل. إذا لم تكن مرتاحا للقيام بهذه العملية بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدماتنا، حيث نقدم تشخيصا مجانيا واستلام الجهاز من منزلك. كل ما عليك فعله هو الاتصال بنا، وسنقوم بترتيب كل شيء. تقدير التكلفة. بعد التشخيص سنقوم بتقديم تقدير التكلفة لإجراء الإصلاح. نضمن لك الشفافية وعدم وجود أي تكاليف مخفية. بهذه الخطوات يمكنك استبدال لوحة المفاتيح لجهاز لينوفو يوجا 330 بسهولة وأمان. لا تتردد في التواصل معنا إذا كنت بحاجة إلى المساعدة. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.